السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله، والنهاردة هناخد النسبة المئوية للأعداد في ثواني. إزاي إن إحنا نقدر نحسب أي عدد نسبته المئوية، نجيب 15% من 48، أو ممكن 30% من 50، 70% من 90، 10% من 75، 20% من 42، 40% من 51. تابعوني من أول فيديو لآخره عشان الكل إن شاء الله يستفيد بالمهارات الموجودة في هذا الفيديو. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على مهارات الرياضيات يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان مهارات الرياضيات. نبدأ على بركة الله الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنبتدي إن إحنا نعرض 30% من 50%. لما نشوف هنا في عدد، فيه هنا صفر في الآحاد وفي هنا صفر في الآحاد، الصفرين دول هنا بالسلامة يكونوا الاتنين مع بعض، ونعمل عملية ضرب للتلاتة في 5، يكون الناتج كام؟ 15. يبقى إذا الحل الصحيح أو ل30% من 50 يساوي 15. طب نشوف اللي بعدها. هنا معايا 70% من 90 بتساوي كام؟ بنفس الفكرة، الصفر ده يتحذف مع الصفر هذا، وبعد كده أنت بتبتدي إن أنت تعمل عملية ضرب للسبعة في 9، بيكون الناتج 63. طيب تعالى لما نشوف مع بعض. لو كان معانا هنا 10% من 75 بتساوي كام؟ طب الفكرة هنا مش موجود العدد ده، الأحاد هنا 5 مش صفر زي ده، يعني إذا مش هينفع. أمال نتصرف فيها إزاي؟ عادي جدا. كل الحكاية إن أنت هنا هتقسم ده على العشرة، يعني تضع فاصل عشري هنا، يبقى هيكون الناتج هنا 7.5 يعني 7.5، 7.5 أجزاء من 10. وضعنا ايه الفاصل العشري هنا. طب واحد هيقول لي دي كانت عشان كام؟ 10، يعني هنا الواحد مضروب في العدد ده هيبتدي ان انت هنا فاصل عشري هيبقى 7.5. طب نفترض لو كان معانا الفكرة هنا 20 وليست 10، تتصرف فيها ازاي؟ عادي جدا، هتبقى معاك 2 اهي، تضربها في كام؟ الاتنين اللي هنا دي تضربها في، احنا اتفقنا اللي هنا الصفر ده هيبتدي نقسم على 10، يعني نضع فاصل عشري هنا، يعني في 4.2. يبقى بتساوي كام لو جيت ان انت تحسبها؟ 2 في 2 4، والفاصل العشري هنا، و2 في 4 ب8، يعني اذا الناتج هيكون 8.4 أجزاء من 10. يعني اذا 20% من 42 يساوي 8.4. طب بنفس الفكرة هنا لو كان معايا 40% من 51، نتصرف فيها ازاي؟ اتفقنا هنا دي كام؟ 4. الأربعة دي هتبتدي تضربها في كام؟ هنا موضوع هنا الصفر اللي هو يعني العشرات، فبالتالي هتقسم هنا على 10، يعني معناها نضع فاصل عشري هنا، فهيكون هنا 5.1. يبقى الناتج هيكون معايا كام؟ 4 في 1 4، وهنا الفاصل العشري هنا 4 في 5 ب20، يعني الناتج هيكون 20.4. ده مين؟ الناتج ل40% من 51. 20.4. نشوف مسألتنا اللي كانت بتقول 15% من 48. طب احنا اللي فاتت ال10% وال20 وال30 وال40 كنا عرفنا الطريقة نتعامل معاها. طب لو جاب لي 15 نتصرف فيها ازاي؟ هنا انت تعلم ان العشرة هنا في المئة، ادي 10% من العدد ده، يبقى بنفس الفكرة كنا هنعمل ايه؟ بنضع فاصل عشر هنا، صح؟ يبقى دي 4 وكام؟ و8. جميل. طيب ال5%، يعني نصف، هنوجد نصف العدد ده. نصف العدد ده يعني نصف الأربعة 2، ونصف التمانية 4، والفاصل عشر موجود. طب ما تيجي نعمل لهم عملية ايه؟ جمع. نجمع كده 8 و4 12، 2، ونضع الفاصل العشري ومعانا الواحد، 1 و4 5، 5 و2، هيكون الناتج معايا هنا 7. يعني أفهم من كده إن ال15% من ال48 بيكون الناتج بتاعها كام؟ 7.2. أتمنى إن انتوا تكونوا استفدتوا من حلقة النهاردة. رجاء مشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. شكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.